الجزائر من أكثر دول العالم التي حباها الله بالكنوز والثروات الهائلة. وبحسب تقرير اقتصادي عالمي صدر مؤخرا ونشره موقع انسايدر مونيكي، فإن الجزائر تأتي في المرتبة 13 بين دول العالم الأكثر حيازة على الموارد الطبيعية. ومن أهم هذه الموارد الفوسفات، الذي يقدر احتياطياته في التراب الجزائري وفقا لهيئة المسح الجيولوجي الأمريكي بنحو 2.2 مليار طن متري. وعلى هذا المورد تقوم واحدة من أهم الصناعات التي تتفوق بل بالأحرى تتميز فيها الجزائر ويعتمد عليها الاقتصاد الجزائري. هيا بنا نكشف أسرار وخفايا هذه الصناعة الرائدة في الجزائر، والتي حققت في السنوات الأخيرة شهرة عالمية كبيرة. أهلا بكم وكل التحية لحضرتكم. منذ أن استعادت الجزائر سيادتها الوطنية أطلقت ثورتها الصناعية اعتمادا على سواعد أبنائها، وكذا ما تمتلك من خامات أرضية وثروات طبيعية هائلة، حيث بدأت بتأميم المناجم في العام 1966 للميلاد، والشروع في إقامة المزيد من المشاريع الوطنية، ومنها مشروع مركب الأسمدة الآزوتية الذي أقيم في ولاية وهران، والذي دخل الخدمة عام 1970 للميلاد، ثم مشروع مركب الأسمدة الفوسفاتية بعنابة الذي بدأ نشاطه الفعلي عام 1972 للميلاد. وقد تزامن نشاط هذين الصرحين الكبيرين مع انطلاق الثورة الزراعية بعموم الولايات الجزائرية، حيث تشكل الأسمدة رافدا أساسيا للقطاع الفلاحي. وفي إطار المخطط الجزائري للتوسع في هذه الصناعة الاستراتيجية، انطلق في الفاتح من سبتمبر عام 1984 للميلاد نشاط المجمع الصناعي للأسمدة أسمدال، الذي تطور بشكل كبير وأصبح له منذ العام 2012 للميلاد 3 شركات فرعية متخصصة في إنتاج وتسويق الأسمدة والمغذيات ومنتجات الصحة النباتية. ثم تصاعد نشاط المجمع في ظل الإقبال الشديد على منتجاته التي تنوعت على نحو غير مسبوق، ولم يعد تسويقها قاصرا على تغطية احتياجات الداخل وكفى، بل وفاض للتصدير. وفي العام 2020 للميلاد تضاعفت الاستثمارات ودخل شركاء جدد من الصين، وأنشئت قلاع صناعية جديدة على غرار القلعة الصناعية في منطقة بئر البيض بولاية سطيف، وتلك المنشأة في منطقة حجر السود بولاية سكيكدا. وبحسب السيد محمد طاهر هواين المدير العام لمجمع أسمدال، فإن معدل الإنتاج الجزائري للأسمدة تجاوز في الوقت الحاضر 6 ملايين طن سنويا. وفي تصريح له أكد السيد محمد عرقاب وزير الطاقة والمناجم على أن صناعة الأسمدة في الجزائر ما زالت تحمل الكثير من البشريات للجزائريين، مع انطلاق مشاريع هيكلية كبرى خلال المستقبل المنظور، والتوسع في مشروع الفوسفات المدمج الذي يستهدف استخراج ومعالجة 10 ملايين طن من الفوسفات الخام وتحويلها إلى أسمدة، وكذا مشروع الفوسفات الغذائي الذي يستهدف تحويل 700 ألف طن من الفوسفات المعالج لإنتاج الفوسفات الغذائي والأسمدة الفوسفاتية والمواد الكيميائية الأخرى. ويضيف الوزير عرقاب أن الإنتاج الجزائري من الأمونيا تخطى 2 طن، بينما تجاوز الإنتاج من اليوريا 3 ملايين طن. والسؤال الذي يطرح نفسه: ما العائد الاقتصادي والاستراتيجي للجزائر من وراء تفوقها وتميزها في صناعة الأسمدة؟ أولا، التأكيد على أن الجزائر قادرة على تحقيق الاستغلال الأمثل لمواردها الطبيعية والمنجمية، ومن ثم تنويع مصادر الاقتصاد الوطني
بعيدا عن قطاع المحروقات، بل ودعم توجه الجزائر نحو الاستفادة من مصادرها الهائلة في مجال الطاقة النظيفة والمستدامة. وفي هذا الصدد يقول الوزير عرقاب إن صناعة الأسمدة في الجزائر تأخذ بعين الاعتبار قضية التغيرات المناخية من خلال رفع مستوى استخدام الطاقة المتجددة بكل أنواعها في المنظومة الطاقوية الوطنية المستقبلية. ثانياً، خلق المزيد من فرص العمل أمام الشباب الجزائري للانخراط في هذا القطاع الصناعي ذو المستقبل الواعد، وتنمية الخبرات الوطنية التي صار يشار إليها بالبنان. ثالثاً، جذب الاستثمارات الجادة ورفع مستوى التنافسية في مجال تصدير الأسمدة الفوسفاتية ذات الجودة العالية، ومن ثم ترسيخ المكانة الجزائرية في سوق الأسمدة العالمية. رابعاً، الدعم القوي للقطاع الفلاحي ومواكبة النهضة الزراعية في البلاد، ودفع الطموح الجزائري في التوجه نحو تحقيق الاستدامة والاكتفاء الذاتي من الغذاء، وبالتالي تفادي تأثيرات الاضطرابات الجيوسياسية والإشكاليات الاقتصادية التي تضرب العالم بين الحين والآخر. خامساً، الاستفادة من المشاريع التوسعية في هذه الصناعة الوطنية لجلب المزيد من التقنيات الحديثة التي من شأنها تحقيق المخطط الاستراتيجي الجزائري في توطين الصناعات ذات الصلة التي تدعم بقوة اقتصاد الجزائر. كل التقدير والاحترام لحضراتكم، ونرحب بالتعليقات والآراء الجادة التي تحظى منا بمزيد من الاهتمام، ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.